السلام عليكم، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير في احسن الاحوال يا رب. مره اخرى ارحب بكم في قناتكم، قناه عفيف للطبخ والخياطه. اهلا وسهلا بكم جميعا، مغاربه وغير مغاربه، داخل وخارج الوطن، مرحبا بالجميع. هذه المناسبة كنبغي نرحب بالناس الجداد اللي مؤخرا عاد انضموا للقناة، مرحبا بهم. اللي تطلع عندهم قناتي صدفة، اهلا وسهلا بكم، داركم، مرحبا بكم. وكنشكر الناس اللي تيدعموني من اول ما افتتحت القناة، شكرا ليهم، وتيتابعوني، شكرا ليهم بزاف بزاف بزاف. كنحيي الجميع، تحية لكم اينما وجدتم. كما كتشوفوا معايا بمناسبة العيد غنحضر معكم حلوة ريش بوند اللي تيعشقها الكبير والصغير بواحد النكهة مختلفة. خليكم معايا باش تشوفوا المقادير وطريقة التحضير من الاول حتى الاخير. اول حاجة كنحتاجو مليحة، كنحتاجو 4 البيضات بدرجة حرارة المطبخ، كنحتاجو السكر كاس ونص ديال العنبة، هاد ريش بوند كتفكرني في الصغر في الطفولة. وتنحتاجو القشرة ديال 2 ديال الحامضات، هذه هي النكهة المختلفة فيها، كيجي فيها واحد المذاق، واحد النكهة رائعة. تنخلطو مزيان حتى كتذوب داك السكر اللي عندنا، ما كنبقاوش نحسو بيه تحت ايدينا. وكيتغير اللون تنضيفو كاس ديال العنبة ديال الزيت وتنخلطو، وكناخدو نص كاس تاني، نص كاس نفس العبار، وكنبقاو حنا تنخلطوه، حنا تنضيفو الزيت. ونبقاو نخلطو حتى ما يبقاش يبان لينا الزيت نهائيا، كينسجم مع السكر ومع البيض. وبهذه المناسبة بغيت نبارك لكم العيد، عيد مبارك سعيد، تدخل عليكم بالصحة والسلامة وكل ما كتمناو وراحة بال، اهم حاجة هي الصحة والسلامة. تنضيف 2 خمارات، بالنسبة للدقيق كنبقاو نضيفوه لان كاين دقيق اللي تيشرب، كاين دقيق اللي ما تيشربش، وكيبقى كذلك على حساب الحجم ديال البيض. خاصنا نبقاو نضيفوه ولكن ما نقصحوش العجينه، كنحصلوا على عجينه تكون لينه رطبه. حنا تنخلطوه، حنا تنضيفوه بشويه بشويه. وراه كتخرج كميات تبارك الله كثيره وتتجي تذوب في الفرن. كنبقاو مستمرين
نضيفو بشويه بشويه. ولو ما فيهاش الزبده كتجي رطبه وطريه. هذه هي العجينه القوام ديالها اللي انا محتاجاه باش نحصلو على ريش بوند. تنحاولوا نديرو كويرات صغار قدر الامكان. قد ما درناهم صغار تيجيو زويونين. ويا ريت تصغروا على هاد الحجم اللي درت انا، لان الصراحه ولو صغرت جاو كبارين شويه. تقدروا ديروا اقل من هاد الحجم اللي درت انايا. قد ما كانت صغيره كتجي صراحه زويونه. باش ما نطولش عليكم انا غنحبس هنايا. ها هي مني طابت. شوفوا الكميه ما شاء الله كثيره. بما انني استعملت الحامض في العجين، استعملته حتى مع الكونفيتير. عصرت حامضه وخديت نص حامضه قطعتها طريفات وزودت لها العظم وعملتهم فوق البوطه تيتبخوا باش تعطي ديك النكهه تجي مركزه في الحلوى. كتجي صراحه رائعه. صافي من بعد ما الكونفيتير تيبرد شويه كنزولو من هذاك قطع ديال الحامض وتنوضعو فيها الحلوى. كتجي منسمه بواحد الطريقه رائعه بزاف، مختلفه شويه على ريش بوند اللي متعودين عليها. كتجي لذيذه وتذوب في الفم كما ذكرت لكم. كنوضعوا فيها الحلوى في الكونفيتير وكنخليه واحد شويه ونحاولوا نقلبوا على الوجه وعلى الظهر. غير هي انتبهوا ليها ما في الفرن تطيبوها الفوق والعافيه تحت منها ناقصه تكون مهيله بطبيعه الحال. ملي تتبان لكم شدات في راسها تتبدا اللون تيتبدل ما بقاتش عجينه كتنزلوها لتحت. انا طيبتها في الفرن ديال الغاز كتاخذ واحد اللون ذهبي. يعني انتبهوا ليها باش ما تخطفش لكم لان في ساعه تتلهب. وهنا كناخذوا الكوك تكون يعني الكوك يكون
زوين، لان ملي كتقيسو تيخلي لكم يدكم دهنيه. هذاك هو الكوك اللي مزيان. كناخدو فرشيط نزولو بها الحلوى من الكونفيتير. تبارك الله عليكم كلكم كتعرفوا تصايبوا الحلويات، انما كاينين بعض الاخوات المبتدئات يعني باقي ما تيزعموش عليها، غير توكلوا على الله. الانسان غيتوكل على الله ويقول بسم الله وكلشي غادي يستقلي. كنوضع كميه واحده اخرى في الكونفيتير على ما تشرب. نكون انايا عملت الكوك على اللي حيدتها من الكونفيتير. تلصقو وحده على وحده وتنغطيوها بالكوك مزيان. كنبقاو فين ما نحيدو الحلوى من الكونفيتير نوضعوها في الكوك، يعني نرميو الاخرى في الكونفيتير نخليوها تشرب مزيان، وعاد نمشيو اللي نعملو ليها الكوك، يعني باش الاخرى تاخد حقها في الكونفيتير، ماشي غير ندخلوها ونحيدوها. وهذا هو الشكل النهائي ديال الحلوى اللي شاركت معكم. كما كتشوفوا سهله وبسيطه وكميه ما شاء الله كبيره. نتمنى تعجبكم وتروكم. وإلا عجبكم هذا الفيديو وهاد الحليوه بارطاجيوها مع الاهل والاصدقاء
والأحباب باش الجميع يستافد. وما تنسونيش من لي لايك ومن تعاليقكم الصراحة المحفزة اللي كتخليني مستمرة في ضل الله سبحانه وتعالى وفي ضل تشجيعاتكم ليا. إلى هنا غنودعكم والتقي بكم في فيديو قادم بإذن الله تعالى. خليت لكم راحة الله وما تنسونيش من البصيمات والتشجيعات فضلا وليس أمرا. مع السلامة.